نادي برشلونة ونادي باريس سان جيرمان ينتدبان يشتريان لاعبين عرب. نعم، لاعبين عرب. برشلونة يستعير اللاعب المصري حمزة عبد الكريم من نادي الأهلي، أما باريس سان جيرمان فهو يشتري وينتدب اللاعب خليل العياري من نادي الملعب التونسي. هل هذه ستكون نقلة في لعبة كرة القدم بعد أن كان الأندية الأوروبية الكبيرة تنتدب وتشتري اللاعبين من الأندية البرازيلية والأندية اللاتينية؟ هل ستصبح الأندية الأوروبية العملاقة تنتدب وتشتري لاعبين أيضا من شمال أفريقيا؟ بالتالي هذا يؤكد أن مواهب بلدان عرب أفريقيا لا تقارن أبدا بمواهب بلدان عرب آسيا. هذا اللي نشوفه فيه مع كل احتراماتنا لمواهب بلدان عرب آسيا. بلدان عرب آسيا يعملون من أجل صقل المواهب في هذه السنوات، وبإذن الله سنرى أيضا في بلدان عرب آسيا مواهب مثل هذه أو أفضل بحسن البنية التحتية والعمل المدقق على صقل المواهب.